ما يقررون يحفرون نفق من الخارج الى داخل مدينة الرس، بس سمعتهم عجوز كانت ترحى داخل. تعلمت قاضي الرس في الوادي هذا اللي هو بن قرناس. سووا خطة داهية، كان ذكي. معروف. حفر نفق مقابل نفق العثمانيين، وجاب قط وربط تسعة في النخل وزيت السعفة، ولع فيها نار ودخل القطو داخل الحفرة. الحفرة كانت مليانة بارود، كانت مليانة جنود، فتفجر النفق كامل لين معسكر العثمانيين. تقريبا قتل ما في مقولة 700 شخص إلى 1500 شخص في لحظة واحدة. في لحظة واحدة. بطل القصة القطو ودهاب بن قرناس. يعني حتى العناصر اللي في اللوحة العثمانية يكسبون السور، محاولة هدم السور بالمدافع. اي ما شاء الله عليهم القصيم كانوا اذكياء، كان عندهم فريق طوارئ بنائين. على طول. طوارئ في اي قصف يصير كانوا يبنون يردمون الفجوة الموجودة. هذه قصة. طبعا القصة كبيرة. معروفة يعني. اي ولها تفاصيل كثير، بس انا شدني مشهد.